بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم حبايبي، يا رب تكونوا بخير. فيديو النهاردة إن شاء الله جاي لكم بحديث جميل جدا. الحديث ده سمعته من الشيخ الشعراوي الله يرحمه. عايزة أقول لكم يعني الحديث ده بيتكلم عن الرزق، يعني الناس اللي مش راضية برزقها، الناس اللي دايما بتقول أنا رزق قليل، الناس اللي بتقول ربنا ليه ما بيرزقنيش. يلا بينا نسمع الفيديو ده. بس عايزة اقول لكم الفيديو ده يا ريت تسمعوه بصوت الشيخ الشعراوي. يعني الصراحة الحديث منه حاجة تانية خالص. انا لما سمعته فضلت اشغله اكتر من مرة. يعني جمال الكلمات وهي طالعة منه حاجة ما اقولكوش عليها. يلا بينا نشوف الفيديو. بس قبل ما ابتدي الفيديو بفكركم دايما يا ريت ما تنسوش تنزلوا تعملوا لايك، ولو انتوا اول مرة بتشوفوا قناتي يا ريت تساعدوني وتنزلوا وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم منها كل جديد. في بداية الحديث عايزة اقول لكم على حاجة. فرق ما بين الحديث القدسي والحديث الشريف، في بعض ما يعرفش ايه الفرق ما بين الحديث القدسي والحديث الشريف. الحديث القدسي ده كلام ربنا سبحانه وتعالى، إنما الحديث الشريف ده كلام الرسول صلى الله عليه وسلم. الحديث بيقول: يقول الله عز وجل: يا ابن آدم لا تخافن من ذي سلطان ما دام سلطاني باقية، وسلطاني لا ينفذ أبدا. يا ابن آدم لا تخش من ضيق الرزق، وخزائني ملآنة، وخزائني لا تنفذ أبدا. يا ابن آدم خلقتك للعبادة فلا تلعب، وضمنت لك رزقك فلا تتعب. فوعزتي وجلالي إن رضيت بما قسمته لك أرحت قلبك وبدنك، وكنت عندي محمودا. وإن أنت لم ترضى بما قسمته لك فوعزتي وجلالي لأسلطن عليك الدنيا ترقد فيها رقد الوحوش في البرية، ثم لا يكون لك منها إلا ما قسمته لك. يا ابن آدم خلقت السماوات والأرض ولم أعيا بخلقهن، أيعيني رغيف عيش أسوقه لك. يا ابن آدم لا تسألني رزق غد كما لم أطلب منك عمل غد. يا ابن آدم أنا لك محب، فبحقي عليك كن لي محبا. ده الحديث القدسي. عايزة اقول لكم ان كلماته جميلة جدا. اكيد يعني انتوا استشعرتوا بالحديث ده زي ما انا حسيته، وقد ايه ان هو بيريح النفوس. الناس اللي دايما بتشتكي من الرزق عايزاها تسمع الحديث ده، وزي ما قلت لكم اسمعوه بالاخص من الشيخ الشعراوي رحمة الله عليه. عايزة اقول لكم ان هو الحديث منه حاجة تانية خالص. ده فيديو النهاردة. يا رب يكون نال إعجابكم. أسيبكم في رعاية الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واستودعكم الله.